يمكن أن يعاني جميع الأشخاص من السعال في أوقات متفرقة، ولكن في بعض الحالات قد تزداد حدته في الليل مقارنة بالنهار، وهو ما يطلق عليه بالسعال الليلي، وهو في حالة شائعة للغاية بين مرضى الربو. لماذا تتزايد حدة السعال ليلا؟ عندما تكون مريضا فقد يتفاقم السعال لديك في الليل بسبب التنقيط الأنفي الخلفي، ويشير التنقيط الأنفي الخلفي إلى الإفرازات التي تسيل في مؤخرة الحلق بدلا من خروجها من الأنف. غالبا ما يصاحب هذه الحالة نزلات البرد، فضلا عن الإنفلونزا والحساسية والتهابات الجيوب الأنفية. وأشار خبراء النوم إلى أن الاستلقاء على الظهر يمكن أن يؤدي إلى تفاقم التنقيط الأنفي الخلفي، وهو ما قد يكون السبب وراء ملاحظتك لسعال أسوأ في الليل. وعادة ما يختفي السعال من تلقاء نفسه في غضون 3 إلى 4 أسابيع، ولكن أحد الأشياء التي تسرع الشفاء هو الحصول على قسط كبير من الراحة. وإذا كان السعال ناتجا عن نزلة برد أو إنفلونزا بدلا من التدخين أو الحرقة أو الحساسية، فستحتاج إلى الحصول على قسط كاف من النوم لمساعدتك على التعافي. ويرتبط النوم بجهاز المناعة ارتباطا وثيقا، كما أن النوم يعزز الشفاء ويحسن المناعة، لذلك فهو جزء أساسي من التغلب على السعال. ماذا تفعل حال الرغبة في النوم مع المعاناة من السعال؟ هناك 4 طرق للحصول على نوم أفضل بالليل في وجود السعال الليلي، فشاهد فيديو إلى الآخر. أولا، ننصحكم بالعسل، فيمكن أن يساعد العسل على منع التهابات الجهاز التنفسي مثل البرد الذي قد تسبب بالسعال. والعسل مضاد للفيروسات والفطريات ومضاد للبكتيريا، ويمكن أن يقلل من عدد مرات السعال وشدته ليلا. هذا يجعل العسل مشروبا مثاليا قبل النوم عند المعاناة من السعال. وقد يعمل العسل بشكل أفضل من دواء السعال، لأن دواء السعال يمكن أن يمنع السعال بالفعل ويجعل من الصعب عليك التعافي من مرضك. وينطبق الشيء نفسه عن مزيلات احتقان الأنف، والتي يمكن أن تسبب أيضا الأرق وتؤدي إلى آثار جانبية مروعة مثل الصداع والغثيان والدوخة. أيضا يمكنك الاستعانة بشرب السوائل الساخنة مثل الشاي الساخن أو حساء الدجاج، ويمكن أن يقلل من احتقان الأنف ويساعد على التنفس بشكل أسهل. ووجدت دراسة أجريت عام 2008 أن تناول مشروب ساخن أو مشروب في درجة حرارة الغرفة يمكن أن يحسن السعال وسيلان الأنف والعطس. لكن المشروب الساخن يجعلك تشعر بأنك أقل برودة وتعبا ويهدئ التهاب الحلق، لذا ينصح بشرب كوب ساخن أو ارتشاف الحساء الساخن في المساء إذا كنت قلقا بشأن السعال في السرير ليلا، حيث يمكن أن يساعدك ذلك على الشعور بالتحسن وتحسين نومك. أيضا هناك طريقة سأنصحكم بها، مثل ارفع رأسك ورقبتك، حيث يزداد التنقيط الأنفي الخلفي إذا كنت مستلقيا بشكل مسطح بسبب الجاذبية، لذلك قد يساعدك دعم رأسك ورقبتك بالوسائد في إدارة هذه الحالة. وتوصي مؤسسة سليب فونديشن باستخدام وسادة إسفينية أو وسائد سرير متعددة لتشعر بالراحة أثناء الاستلقاء في وضع يحافظ على ارتفاع رأسك فوق باقي جسمك. أيضا الترطيب، فتشير بعض الدراسات إلى أن مستويات الرطوبة العالية قد تساعد في تنظيف الممرات الأنفية إذا كانت غرفتك جافة جدا. ضع جهاز ترطيب الهواء بنسبة 30 إلى 50% باستخدام الماء المقطر واتركه على طاولة السرير. وإذا كان الجهاز يحتوي على مؤقت فاضبطه لبضع ساعات حتى يتم إيقافه أثناء نومك. إذا كانت هذه حلقة اليوم، أتمنى أن تكون قد نالت إعجابكم. إذا كان لديكم أي سؤال أو استفسار ضعوه في التعليق فورا. المرجو اقتراح الحلقات التي تود أن أتحدث عنها في الحلقة المقبلة، وشكرا.